شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير، كل عام وانتم بخير. الحمد لله وصلنا لالمانيا. طمنين اهلي واصدقائي، انا حاليا في المانيا، مدينة بايرن ميونخ الالمانيه. ومثل ما تشوفون هسه انا موجود وهذا وراي جبل كلش عالي، وجاي تشوف الشلالات الحلوة والطبيعة الخلابه اللي موجودة. وهذا احدى الشلالات اللي موجودة الان بالمانيا، ما شاء الله. شوف الماء الزلزال عبالك الجيزة فوق. بس فعلا مكان خالي، واتمنى ان شاء الله تجون هنا وتشوفون الاجواء الحلوة والطبيعيه. وهذا واحد من الشلالات الرائعة، الماء عذب يعني رغم البرد بس تبردك هسه ليفه وتسبح. زين اصعد لي شوية يا اخي يشوفون الجبل، ارجع لي. صدقت بالمانيا عمي هذا المرجاب جاي يصب، شوف المطر. سلام عليكم.